حرفيا ده احسن فيديو اتعمل على ماتش الاهلي وانبي. بصوا كده. يا عيني قومي يا ما تستهبلش يا عيني ياما. قومي يا اسطى بالله عليك يا حقي. ايه ده كارت احمر؟ لا مش كارت احمر ازاي يا حاج؟ اهدوا روحي الفار يا ريس. يعني ايه مش عاجبك الكارت؟ بس هم يتفاهموا معاك جوه. ناوي انت هتطرد كده عادي؟ اهدوا يا جماعه احنا مروقينهم جوه. يا ابني قرب الصوره شويه انا مش شايف حاجه. انا مش هينفع اقرب اكتر من كده. ليه؟ عشان مش عايزك تطرد. انت بتقول ايه؟ يا اسطى الاهلي متعسر، ان ما وقفناش جنبه دلوقتي هنقف امتى؟ واقف جنبه ايه؟ يا ابني احنا حكام نتسم بالعدل والامانه. انا بقول لك من العدل والامانه الماتش ده يعدي على خير. انا عايز نرجع في كلامي؟ ايوه تروح زي الشاطر كده ترجع في كلامك. وربنا انا اوريك. خد ضربة جزاء. لا بقى ده انت حكم متآمر وحكم مش فيه. ليه يا ابني؟ ليه يا حبيبي؟ انا عملت لكم ايه؟ الله بتحسب 7 دقايق وبتصفر بعد ما يخلصوا على طول. امال اعمل ايه؟ انت كمان بتسأل ومش عارف المفروض تعمل ايه؟ ده انت شكلك مبتدئ. حرام الظلم وحش. هتروح من ربنا فين؟